هاي لكل أصحابنا. أنا ونور رح نكون معكم بحلقة جديدة من يوميات نور. خلونا نشوف سؤالنا لليوم شو بقول. When do our nails grow faster? فإذا سؤالنا لليوم هو أي متى بيطولوا ضفيرنا بشكل أسرع؟ والجواب بآخر الحلقة. شو رح تعمل نور اليوم؟ منشوف سوا. Noor spent her days watching TV and biting her nails. نور كانت عم تحضر التلفزيون لوقت طويل، وهالشي رح يأذي لعيونها لأنه مشاهدة التلفزيون لوقت طويل بيأذي العيون. ومش بس هيك، نور كمان كانت عم تاكل ضفيرة، وهالشي غلط لأنه دايماً تحت الضفير بتجمع جراثيم ممكن تسبب لنا أمراض كتيرة. فينا نستبدل هالعادة السيئة بعادة صحية أكتر، مثل مثلاً نقص الخيارة أو نقص جزر وناكل خضار بدل ما ناكل أو نعض ضفيرنا. هلأ صرنا نعرف إنه مشاهدة TV لفترة طويلة بضر لنا عيوننا. وهلأ صار دوري أسألكن، مين منكن بيلعب video games لوقت طويل؟ هل هيدا العادة صحية أو لا؟ ألعاب الفيديو لوقت طويل كمان بضر عيوننا وبتضيع لنا وقتنا، ولما عيوننا يتعبوا شو بيصير بدنا نحط؟ العوينات الكبار. هلأ صار وقت نشوف الإجابة على حلقة اليوم. When do our nails grow faster? Nails grow faster in warm weather. فإذا ضفيرنا بيطولوا بشكل أسرع بالطقس الدافئ. أنا بودعكن وبشوفكن بالحلقة الجاية. باي. I will watch TV all day. I will bite my nails. I will eat a carrot instead of biting my nail. I will play on my cell phone only 15 minutes a day.